هذا الوحش قام قتل 13 شخص وما اكتفى بقتلهم، بعدها قطعهم وحولهم الى برجر وباعهم للناس. جو ميثيني بالرغم ان الشرطة ربطته بثلاث جرائم فقط الا وان اعترف لهم بجرائم اللي ارتكبها واللي وصل عددها 13 شخص نساء ورجال. المشكلة انه بعد ما قتلهم حولهم الى فطائر وبرجر وباعهم الناس ما يعرفون شنو جاي ياكلون. خلونا ندخل بتفاصيل القصة اكثر. لما نلقت الشرطة على جو ميثيني بتهمة الاعتداء، بالمناسبة جو ميثيني وزنه 1600.450 رطل، يعني بالعك عزيز المشاهد، وحش صدق وحش. المهم توقعوا انه راح يقاومهم بالاستجواب، ولكن الصدمة اعترف بكل جرائمه الوحشية اللي الشرطة نفسيتها ما عندهم بلاغ واصل لهم على هيك جرائم. كان سبب انتقامه من النساء والرجال هو بسبب حبيبته اللي هربت من عنده، لان ما قدر ينتقم من عندها انتقم من ناس لا بيها ولا عليها، ما لهم اي علاقة بالموضوع. جايكم بالقصة وراح تعرفون سالفة حبيبته، ولكن خلونا نجي لبداية طفولته. جو كان يعاني من اهمال الاب والام. ابوه كان مدمن كحول، يوميا ينطح لبطل وما يعرف الدنيا طشت رشت. اما المسكينة تشتغل شفتين حتى تعيش جهالها لستة، لان كانت حالتهم المادية ضعيفة. كانوا يعيشون باسكس بالقرب من مدينة بالتايمور. للأسف ماكو تفاصيل أخرى تخص حياته، ولكن حسب أقوال والدته تقول انضم للجيش بسنة 1973. كان بوقتها عمره 19 سنة وفقدوا الاتصال به بعد ما تعين بالجيش. جو استمر بالانجراف أكثر وأكثر. اعتقدوا أهله إنه أسوأ شيء صار له هو دخل طريق المخدرات وصار شخص مدمن، ولكن يا ريت بقى على هاي الحالة. المهم يا شباب، لما غادر وظيفته بالجيش اشتغل بمصانع الأخشاب وكسائق شاحنة، لحد ما بيوم من الأيام اجت الحادثة اللي شعلت رغبته بالانتقام. بسنة 1994 كان جو ميثيني يعيش ويا صديقته وابنهم اللي عمره 6 سنوات. اي نعم صديقته، لأن تعرفون هناك مو ضروري انه يتزوج حتى يصير عنده طفل. المهم بهاي الفترة كان شغله سائق شاحنة، فما كان يتواجد بالبيت دائما 24 ساعة بالعمل. بيوم من الأيام رجع للبيت ودور على حبيبته وابنه وما لقاهم. فجأة اختفت بدون أي سبب. بالمناسبة صديقته كانت أيضا مدمنة مخدرات، فهنا جو أدرك خلاص يشعر بالخيانة. عرف أنه وصل لليوم اللي تركته حبيبته بيه. حبيبته انهزمت ويا شخص ثاني. هنا الغضب صعد عنده فول، ظل يدور عليها أيام، تفقد البيوت اللي يعرفها. كانوا كل جسر يتواجدون جوات تجار المخدرات. توقع أنه راح تكون تتواجد بهذا المكان، ولكن ما لها أي أثر. المهم شاف رجال 2 مشردين يعرفهم من قبل. لما سألهم عليها قالوا له ما نعرف، وهذا الحكي ما صرف له. كان شايل وياه فأس وقتلهم بيه، ظل يضرب بيهم لحد ما ماتوا. اثناء تنفيذ عملية القتل كان موجود بالقرب عليه صياد، فهنا توقع ان الرجل شافه وهو جاي يقتلهم، فقال له تعال يا حبيبي، وطبقوا وياهم وسواهم 3، قتلوا وياهم. هناك بعض الناس قالوا ان هاي جرائم ال3 كانت عاطفية بسبب حبيبته، ولكن خلينا نشوف بالجرائم الجاية هل هي عاطفية ام ادمان. المهم يا شباب، بعد ما ادرك انه قال انا ايش سويت؟ ما احس الا قاتل 3 اشخاص، فهنا قرر انه يخفي اثرهم. شمر الجثث بالنهر حتى ما يترك عليه اي دليل. طبعا بالرغم من قساوة قلبه، ولكن كانت عنده نوع من حنية الاب اتجاه ابنه، كان قلق عليه. المهم بعد حوالي 6 اشهر يا شباب اكتشف انه انتقلت حبيبته الى الجانب الاخر من المدينة اللي عايش بيها، هي وصديقها الجديد. المهم يا شباب هذا الاثناء الشرطة القت القبض على حبيبته وصديقها، القوا القبض عليهم بتهمة المخدرات، وايضا من اكتشفوا انه حاملين الطفل اللي عمره 6 سنوات وياهم سحبوه من عندهم. وبعدها بايام قليله ايضا القوا القبض على جو ميثيني، اعتقلوه بتهمه قتل شخصين. بس تقول ليش 2؟ والصياد اللي قتله ما كان واصلهم بلاغ بخصوصه. المهم خلص 1.5 سنة ينتظر محاكمته بالسجن، ولما اجى وقت المحاكمه تمت تبرئته بسبب انه ما متوفر عليه اي دليل انه قتل هيك اشخاص وشمرهم بالنهر. وانتم تعرفون المتهم بريء حتى تثبت ادانته. بعد ما طلع رأسة رجع يبحث على حبيبته وابنه. بس لحظة، ممكن هسه تسألني شنو يبحث على حبيبته وهي بالسجن؟ ممكن تسأل وتقول الشرطة ما لقت القبض عليها؟ نعم عزيزي المشاهد، صراحة بخصوص هاي النقطة بحثت بتفاصيل القصة أكثر، فتوصلت النقطة ما كانوا مزودين تفاصيل واضحة بخصوص هاي النقطة، ولكن أنا متوقعي أثناء فترة محاكمته تم إطلاق صراحة من السجن. أنتوا شنو رأيكم؟ اكتبوا لي بالتعليقات. نرجع للقصة يا شباب.
جو رجع يقتل الناس، ولكن هالمرة بطريقة مختلفة. بلش قتل 2 من الاشخاص بسبب انه ما زودوه معلومات بخصوص حبيبته، ولكن هالمرة كانت عنده فكرة افضل حتى يتخلص من اجسادهم. قطعهم الى وصل وقام بخزن لحمهم، وخلال نهاية الاسبوع قرر انه يفتح له مشروع بسيط وعلى قد الحال. شنو هذا المشروع؟ قرر انه يبيع فطائر وبرجر براس الشارع، ولكن مكونات الفطائر والبرجر هي لحم بشري. لحم بشر مخلوط بأجلكم الله بلحم خنزير ولحم بقر، يعني الرجال مسويها ميكس. واستمر بهذا المشروع، وكل ما يحتاج لحم ينزل للشارع، يا اما يقتل المتشردين يا اما بنات الليل، وايضا يقوم بتقطيعهم ويخلط لحمهم. بس الشيء الغريب انه ما تلقى اي شكوى بخصوص طعم اللحم. اثناء احترافه للشرطة قال لهم انه طعم لحم الانسان يشبه طعم لحم الخنزير، اذا خلطتها سوا ما حد راح يحس. وظل مستمر بالبيع لحد سنة 1996. بهاي السنة تم القبض عليه. كان ايضا راضي ينفذ عمليته بوحده، ولكن هاي تمكنت من الهرب. مباشرة بلغت الشرطة والقوا القبض عليه، واثناء استجوابه اعترف بخصوص ضحاياه، واعترف لهم حتى على الصياد اللي قتله قبل 10 سنوات، اللي الشرطة ما عندهم علم عن هيك جرائم. وبالمناسبة جو لو ما معترف كان بامكانه يتبرأ من الحكم مرة ثانية، لان ما كان عليه اي دليل، فقط عليه شكوى محاولة قتل هاي البنت، وبالاخير هو ما قتلها، وهاي بالقانون ما اعتقد ياكل عليها اكثر من سنة. ولكن بالنهاية ثبت عليه هذا الشيء بما انه هو اعترف ودلاهم على اماكن الجثث. المهم سنة 2000 تم الحكم عليه بالاعدام. رغم كل هذا اللي سواه يا شباب ما بينت عليه علامات الندم، والسبب الوحيد اللي خلاه يقتل النساء هو بسبب البحث عن حبيبته. بما انه ما لقاها وما قدر يتمكن من الانتقام من عندها، قرر انه يقتل هذا النب بدالها. الشيء الوحيد اللي ندم عليه قال ما تمكنت من قتل اللعين واللعينة، يقصد على صديقته وحبيبها. المهم يا شباب لحد سنة 2017 اجى الشرطة لزنزانته، ولكن جو ما كان يتحرك. نعم عزيزي المشاهد، لقوا جو ميت. اعلنوا وفاته لساعة 3 العصر، وهيك يكون وفر عليهم لحظة تنفيذ الحكم به. ولكن يا شباب موته كان غريب، ما كانوا موضحين بخصوص موته، هل هو انتحار ام ازمة قلبية او غيرها، ما كانت متوفرة عليه هيك تفاصيل. وبس اللي هنا وصلنا لنهاية الفيديو. اذا عجبك الفيديو خلينا لايك حتى تنمو القناة شوية، حتى تكبر، حتى يجي شخص غيركم يشوف القناة ويشترك بيها. والتقي وياكم بفيديو جديد. سلام.